حكايتي مع الموسيقى بدات من أنا صغير، دونك مغروم بالموسيك ونسمع برشا موسيقى سورتو في الانفيرونمون فاميليال. كان خويا بروف دو ميوزيك وكنا نسمع برشا معناها موسيك اوكسيدونتال، موسيك عرب اكسيتيرا. معناها نسمع ونحاول نعاود نعزف. عندي بيانو صغير كنت نسمع ونحاول نعاود لي ميلودي نتاع ديسان انيمي ولا نتاع مسلسل ليبوك. يعني بديت من الحكايه هذيك الاول، سيتي غرام فريمون نتاع ان جامان دو 5 6 وكاو بعتلي دونك بشويه بشويه عرفت روحي انا بالحق تغرمت بالميوزيك ووليت معناها مركز عليها على الاخر. اكاديميا دخلت كونسرفاتوار في الادوليسونس، دخلت نقرا كونسرفاتوار كيما الناس الكل اكسيتيرا. مي سيتي با سوفيزون، معناها الكونسرفاتوار وحده معناها التكوين اكاديمي وحده ما كانش وقتها معناها ما كانش سوفيزون لي انا. يفالي كو نسمع برشا ميوزيك. سافرت في وسط العام لفرنسا وعملت كونكور دوز ايكول دو جاز، تقبلت ورجعت للدار قلت لهم راهو نحب نسافر نمشي نعمل كارير او ميوزيك. اي بيان سور يفالي كو نكمل معناها نكمل ناخذ الباك في باريس ومعناها ونكمل نعمل بعد نحب عليه اكسيتيرا. ان توكا فوالا معناها سيتي هذيك سي فري كو سيتي ان مومون تري امبورطون في كاريري باسكو معناها مشيت في معناها في بلاتفورم تاع الموسيك دو مون في العالم معناها. دونك باريس فيها العازفين دو موند اونتي، فيها لي ميوزيك دو موند اونتي من العربي للميوزيك جاز ميوزيك بوب. Donc pour moi c'était très important, c'est vrai. C'est vrai ما كانش عندي برشا علاقات، ما نعرفش برشا عباد اكسيتيرا، لكن يعني جي انسيستي وعملت فيه ساعة ريزو وجي كومونسي ا جوي افيك بوكو دارتيست معناها ليبوك امين عنبي، فوديل، لام، بعد شاب خالد اكسيتيرا. دونك سيتي بور موا معناتها تكونت افيك سي جون لا، خاطر لقيت روحي في كادر بروفيسيونيل. الفكرة تجربة انترناسيونال جات بعد justement avec l'expérience ou avec يعني معناها après avoir معناها fait quelques tournées avec des artistes etc. j'ai eu l'idée قلت علاش لا نعمل un concept à moi وخممت جاتني l'idée هذه. en fait c'est un retour aux sources en quelque sorte vu que انا جربي وبلس ملي صغير نسمع الموسيقى نتاع جربة نسمع فيها معناها في العروسات وكل. donc pour moi j'ai eu l'idée عملت كلكو ماكيت وسمعتهم لي ميوزيسيان اللي كانوا ليبوك كنت جو تورني افيك او معناها في لي كونسير اكسيتيرا دو ميوزيسيان ديفيرون. معناها فما شكون كنت عزفت معاها مع امينه، فما شكون عزفت معاها مع شاب خالد، فما اكسيتيرا. دونك اقترحت عليهم الموضوع و ابخي معناها تلمينا عملنا اون بروميير ريبيتيسيون تو دو سويت لقينا ان سون لقينا ان سون معناها انتريسون، لقينا ان سون معناها طلعت حاجه انتريسونت وبدينا اون لا ديفلوب شويه بشويه. Le concept à la base c'est que حبيت نخدم على الموسيك جربين مي ريفيزيتي. يعني سي با له ايفولوسيون ولا تطور ولا حتى شيء ولا تهذيب ولا حتى شيء. سي با دو تو، سي اون فيزيون نتاعي لسيت ميوزيك لا. En plus bon le nom تاع جربة انترناسيونال ما كانش فورسيمون اختياري انا. بون كنت نعرف لازم تتحط في جربه خاطر الكونسيبت بدا من يعني الفكره بدات من التراث الجربي. في اللايف نتاع جربه انترناسيونال مع منير طودي ريارونجي اغنيه كيما راكب الحمراء اللي من اكثر معناها من الشمال الغربي. يهدي لي يا ولد قديم وإذا انتهتك تلفالي في عقب الليل عالحمرا تصير سيدي الخنقة. صابر عرفني اترافير لو جروب. معناها صابر يسمع معناها كوم باغازار سمع الالبوم تاع الجروب، قال لهم حاب نتعرف على معناها الديريكتور ميوزيكال دو جروب ومعناها السيد اللي وراء الخدمه هذه اكسيتيرا.
دونك سي لا وين عرفته معناها جو لي كونو كوم سا. دونك سي تو فو ديمارش هو عجبته الفكره نتاع جربه انترناسيونال صابر وعجبته الكولور هذيك. دونك سي بور سا بوتيتر لي دو برومي يعني بروميير شانسون اللي خدمتهم معاه سيتي في الكولور هذيك. دونك سيتي معناها سيتي حاجه لوجيك معناها. دونك دوما تعرفنا على بعضنا وبدينا نخدموا. خدمنا غنية عشيرة الغالي وابخي خدمنا الطفله العربيه. سي فغي فيهم اون توش تراديسيونيل هكا ان اير من جربه ولا ريتم من جربه اكسيتيرا. وي سي فغي. بالنسبه للكارتاج سيتي معناها ان ترافاي بدينا نخدموا فيه 4 5 موا افون. قعدنا واقترحت عليه اون ديريكسيون اون فاسون. هو كان زاد على ريشيرش معناها كان حاب يعمل كارتاج اكسبسيونيل وكان على ريشيرش ديدي اكسيتيرا. دونك انا اقترحت عليه اون نوفيل فاسون دو فير ومشي معناها وقعدنا بالكدا ومشى معايا في الخط وفي الفكره اكسيتيرا. دونك فما دو فولي. فما فولي فيزيون اي استيتيك ميوزيكال اي اخراج موسيقي اوركستراسيون. وفما فولي ديريكسيون اللي هو تو ديريج معناها لي معناها جو ديريج لي ميوزيسيان سور سين. هي يسموها الاداره الموسيقيه ان كيلكو سورت ولا تيرمو بالفرنسي لي بلو بيرتينون ديريكتور ميوزيكال. دونك فوالا عملت فيزيون. عملت جو روبري لي شونسون عاودت معناها صورتهم. عملت تصور للعرض كله. بس ديما كنت نقعد معاه ونشاوروا ونقترح عليه الافكار اكسيتيرا. فما الاخراج الموسيقي زاد معنا لا ديريكسيون ميوزيكال قيس المليتي زاد كيف اون ترافاي دوبوي 4 موا بالي اخرى وين اوتر فيزيون وفكر اخر. سيتي ان تشالنج بور موا خاطر انا بور موا ما عندي حتى معناها ما عندي حتى اوبجيكتيف. سي سي با سي جابورت با كيك شوز معناها الصابر والكارير تاع صابر سي كو مانيش البيوت نتاعي اني جوست نعزف معاه وكا. دونك جو بونس افوار ريوسي ابورتي كيك شوز. جو بونس à travers معناها بشهاده لي جون دو ميتيي لي جون دي لي ميديا لي جمهور. دونك جو بونس افوار ريوسي ابورتي كيك شوز. فما شبخال كيف سابورت بور موا. شبخال سي حاجه اخرى. سي كو انا عمري 14 15 كنت نسمع كيما الناس جو بونس لي جون الكل اللي في عمري بريسك معناها كل 14 15 كنت نسمع. هو كان في طنبكو هو كيما نقولوا. ودونك نوزا بوكو انفلونسي حتى في ميوزيكالمون خاطر سيتي من الاولانيين اللي عملوا لك الفيزيون ما بين الراي والميوزيك اوكسيدونتال اكسيتيرا. دونك بور موا سي فري كو سي فيرتي تو نخدم في كادر كيما هكا معناها في كادر بروفيسيونيل. اخر مره مشيت للسويد والنرويج عملت معاه معناها تورني ما بين دنمارك والنرويج اكسيتيرا. في الشهر اللي فات في الجزائر حفله كبيره معاه اكسيتيرا. دونك سي فري بور موا سي حاجه امبورطونت وحاجه معناها تفكرني بصغري سورتو كي تو نلقى روحي في دي كونسير ولا سبيكتاكل مع كان كيما شاب خالد. ما بروجي معناها تري امبورطون كي متيان بوكو ا كور نخدم عليه اللي هو كونسير بور لا بي لا توليرونس في جربه اللي هو عملنا 2 اديسيون منه. دونك الموا دو جوان 2013 و جوان 2014 العام الاول يافي 15000 بيرسون. العام الثاني يافي بريسك 40000 بيرسون. وسنا نحضروا في 3 اديسيون. بور موا فوالا دي بروجي كوم سا باغ اكزومبل من الحاجات زاد اللي معناها كي متينا كور باسكو انا ابار اوكي تو قاعد نخدم ومعناها وناخذ في الاكسبيريونس وماكسيموم اكسيتيرا. مي زاد جي انفي دابورتي كيك شوز. J'ai envie aussi d'apporter une touche, d'apporter معناتها كي نعمل دي سبيكتاكل كيما هذوما بور موا سي امبورطون بور موا خاطر مش خاطر جوست في جربه نجم نعمل في تونس زاده مي في جربه خاطر في جربه فما ان بوتي فيد كولتوريل بالحق. يعني بور موا جربه معناها يونيل تلطق وبالحق سي معناها اون دوفري يمكن نورمالمون كل شهر فما ايفينمون كل شهر فما فيستيفال كل شهر فما حاجه. دونك
Donc j'essaie peut-être à mon niveau d'apporter quelque chose. عندي quelques idées aussi قاعد نحضر فيهم quelques projets ou quelques événements في جربة وإن شاء الله إن شاء الله je réussis à apporter quelque chose au cas. Merci beaucoup, merci l'équipe au col, ça me fait plaisir en tout cas.